أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم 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 نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخشعت الأصوات للرحمن. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. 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 وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. وخشعت الأصوات للرحمن. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم إنا نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا.
اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا حمصا. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن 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 فلا تسمع إلا همسا. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في سمعي. اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. فلا تسمع إلا همسا. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم عافني في سمعي. اللهم نعوذ بك من أصوات السهر في آذاننا. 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 اللهم
نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين تبارك الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين تبارك الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا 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 تبارك الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا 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 وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم نعوذ بك من أصوات السحر في آذاننا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وخشعت الأصوات للرحمن وخشعت الأصوات للرحمن وخشعت الأصوات للرحمن وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا